والله تعبت شوي قلبي كثر من. بس خلاص. يا امي تدلل وليدي يا حبيبي. لا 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 يا امي صدق كذب وليدي عادي. سوي لله. ولا ما اعرف اسوي لك ورده. انا اسوي له الورده وخري. الله عليك. وخري انا اسوي له الورده. شكرا طيب. تعبناكم اسف كلش. لا لا. انا محمد بن يلا واحنا برنامج تجارب اجتماعية. حبيبي شلون لعد؟ شلون لعد؟ ابننا شلون لعد ما نساعده؟ ترددتي ولو لثواني قبل ما تنزلي؟ ابد انا اريد انزل بدي ما اي. بشكل عام تساعدون الناس؟ اكيد. هو شوف يعني الشعب ذوي الاحتياجات. خاصة اذا هيك شاب اشوفه ما اتحمل. يعني بدي اخليه هيك، انا اقعد اني اداري والله العظيم.